شكون راه هنا في الطواليت؟ انا بابا، انا اساسي. والضوء على راك شعلو؟ ما نشوفش. واش تشوف؟ ما تعرفش روحك انت، ما تعرفش البلاصه. عقل ولسه بالخاف. تفضلوا خلونا نرقدوا. ها، عندك الحق، ينسى بالخف. روح طفي، روح. والتلفزيون على راي شعله، طفي. يا ربي علاه. سيسي جا باباك. طفي ضوء، طفي ضوء. وين ضوء؟ رانا في النهار. هي روح طفي الضوء تاع كل والي راه عليا. بصح بابا جاي اذا بيا جايبه سنيوه باش تشوف الطريق. قلت لك طفي الضوء، الله يطفيها عليك ان شاء الله. هيا. هي طافيه من بكري، من بكري وهي طافيه.